السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. جيتكم بال glitch اللي وعدتكم به وطلبتوه ليا، راه جيتكم به اليوم. ال glitch ديال النزول تحت الارض باسهل طريقه. تابعوا الفيديو، تابعوا الشرح وكونوا اذكياء، ركزوا معايا مزيان شنو غنقول. اول حاجة نديروا اشتراك و like و commentaire ضروري. يلا نخليكم على الفيديو، ندوزو الشرح. اول حاجة كتجيب ال drop، كتحطو في هذا الخط اللي بان لكم هنايا، كطفي connexion، كتبان 999، خلوها تا تبان 999، صافي. كتشعلو connexion وغتحانو، تيبان لكم الخط الزرق، تيبان لكم الخط الزرق عاد تقدموا ضروري. ها هو بان الخط الزرق، تقدموا نعسو، ضروري تنعسو باش ينزلوكم لتحت. كتنزلوا. دابا الطريقة الاولى ساليناها، حيت هذه اسهل طريقه اللي جبت لكم. كتجيو لهاد القنيطه هاني، غنرجعو وغنوريكم. شتي القنيطه؟ راهي كتبان، راه هي واحد البلاصة تما في ديك القنيطه. غادي تجيو نتوما في هذاك القنط، غتجيو ديك الزاويه، غتجيو وغطفي connexion، تشدو الثلجه في يديكم، غطفي connexion تتبان 999. عقلوا على البلاصة انا فين كاين. وغتجيو ديرو ثلجه، كتوركو على الثلج وانتم طافين connexion، توركو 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 توركو. من بعد كتشعلو connexion وكتبقاو توركو توركو، غير كتبقى توركو، غير كتشوفو رجعت ال connexion ما بقاتش 999، كتقدمو بال analogue. الا عرفتو ليها القلب ديالها راه تولي تجيكم سهله، يعني غير حاولوا معاها غادي تولي تجيكم اسهل ما يكون. صافي، كتمشيو اتجاه الشجرة اللي مشيت معاها انا دابا، كتبقى تمشيو عاوتاني analogue في الاتجاه. صافي، كتمشيو لديك الشجرة اللي لهي، كتلقاو ريم وكتمشي ليها، صافي كتنزل. اسهل حاجه. ولا بغيتي تطلع انا نوريكم الطريقة كيفاش. دابا طلعوا، كتركب فوق السكيه، انا دابا نوريها لكم. كتطلع فوق السكيه وكتضرب في السما، كتضرب في السما بحال هكا باش تطلع. باش تبقى السما كتنزل من السكيه وتعاود تطلع عاوتاني في السكيه ودير. انا كيما نزلت دابا نيت وطلع فوق السكيه، اني طلعت، واسهل ما يكون. والبلايص اللي كي.